السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا ومرحبا، هلا غادي. العفو، انا عندي واحد من قرايبي مريض بالمستشفى وحالته كلش خطره. اريد اخابر عمامي يجون وياي يعونه. اقدر اخابر؟ خدمتك، هذا التليفون، تفضل خابر. اشكرك، رحم الله والديك. يا ابويا يا ابويا. الو، الشرطة؟ نعم تفضل. جريمة قتل؟ العفو، وين؟ نعم نعم. العفو، من حضرتك؟ فاعل خير. طيب شكرا شكرا. ملازم نديم، تجيني هسه بسرعة. اجاني بلاغ عن جريمة قتل، بسرعة لا تتأخر.